شوفوا القوام، شوفوا كيف بتبرم عندي. كباية بلاستيك هيك جبناها، شوفوا عندي روعة فوق المانجا، شيء ولا أفخم من هيك. بوظة بدون مكنة بوظة، بمكونين فقط. بوظة المانجو مثل ما عم تشوفوا عندي هون مانجا مقطعة ومفرزة، وعندي كمان بوظة الفراولة أو الفريز كمان مقطعة ومفرزة مثل ما عم تشوفوا. بهم كتير إنه قطعهم صغير شوي مشان ينطحنوا عندي بشكل سريع، وأيضا مشان ما أذي المكنة أنا وعم بطحنهم. عندي خلاط كهربائي يكون قوي شوي، بدي احط المانجو. تقريبا هون عندي 400 جرام من المانجا المفرزة، بدي اطحنها هي ومفرزة طبعا. هلا في عندكم شغلتين هون، فيكم تحطوا قطر شيرة يعني، بس قطر بده يكون سميك، وفيكم تحطوا عسل، وفيكم تحطوا حليب مكثف محلى. انا عندي حليب مكثف محلى، حاببها شوي تطلع هيك كريمي فيها نكهة الحليب، رح احط حليب مكثف محلى. اول شغلة بدي اعملها، بدي اعصر عصرة حامض على المانجو هيك حلوة. وعندي هون تقريبا ربع كوب من الحليب المكثف المحلى، مش اكتر من هيك. طبعا هيدا بده يكون بالبراد، okay، يعني مسقع. شوفوا عندي الخليط روعة. طبعا هلا رح نحطه بوعاء منيح، يكون عندي الوعاء يعني بارد او بقدر احطه بالفريزر. شوفوا ما اروعة. طبعا هلا فينا نحطهم ب container بلاستيك وسكر عليها عادي، بس انا اخترت هيدا مشان بورسلين بسقع اسرع عندي، بدي استعمل هيدا. بنظبطهم هيك. وعندي هون ورقة زبدة مشان ما يتلج الاعلى، هيدا ورقة الزبدة بتساعدني انه تحميهم من انه يتفرزوا ويطلع شقف ثلج من فوق. okay تمام. هلا صار فيي حطها بالفريزر 4-5 ساعات حسب قوة الفريزر لتسقي عندي. طيب هلا بنجي على الفريز، يعني على الفريز شوفوا كيف مقطعين ومثلجين. كمان ربع كوب حليب مكثف محلى مسقع او كان بالفريزر يعني مسقع منيح، او شيرة بس يكون سميك، او عسل اكيد، عصرة حامض حلوة كمان، وعلى الطحن. هيدي الفريز هلا اذا ضل في شقف صغيرة فيها ما مشكلة، هي حلوة يطلع فيها شقف صغيرة. okay هلا بدنا نفرزها كمان. شوفوا شو روعة، يعني من هلا قوامها مبين شو بده يصير عندي نتيجة. شوفوا هيدا الحليب المكثف المحلى، وايضا طبعا عندي هون 500 جرام من الفريز، انا هونيك استعملت 400 بس نفس كمية الحليب المكثف. ورقة زبدة هيك وعلى الفريزر يا حبيب القلب. مانجا، صراحة الطقس كتير شوب، نلحق بسرعة هيك. شوفوا القوام، شوفوا كيف بتبرم عندي. يا سلام على هالبوظة. كباية بلاستيك هيك جبناها. هاي الفريز يا عزيزي كمان. شوفوا عندي روعة فوق المانجا. نرجع على المانجو، طبعا شوي بليناها بالمي. شوفوا شو روعة. شوفوا لي هيدي البوظة، مانجا وفريز fresh كله طبيعي بيجنن. يعني شو بدي اخبركم، كأنكم عم تاكلوا حبة مانجا وحبة فريز عن جد.